بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عبادك الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله. اللهم صل على محمد ما دامت الصلاة وصل على محمد ما دامت الرحمة وصل على محمد ما دامت البركات وصل على روح محمد في الأرواح وصل على صورة محمد في الصور وصل على اسم محمد في الأسماء وصل على نفس محمد في النفوس وصل على قلب محمد في القلوب وصل على قبر محمد في القبور وصل على روضة محمد في الرياض وصل على جسد محمد في الأجساد وصل على تربة محمد في التراب وصل على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عبادك الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. اللهم صل صلاة كاملة
وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله. اللهم صل على محمد ما دامت الصلاة، وصل على محمد ما دامت الرحمة، وصل على محمد ما دامت البركات، وصل على روح محمد في الأرواح، وصل على صورة محمد في الصور، وصل على اسم محمد في الأسماء، وصل على نفس محمد في النفوس، وصل على قلب محمد في القلوب، وصل على قبر محمد في القبور، وصل على روضة محمد في الرياض، وصل على جسد محمد في الأجساد، وصل على تربة محمد في التراب، وصل على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عبادك الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله. اللهم صل على محمد ما دامت الصلاة،
وصل على محمد ما دامت الرحمة وصل على محمد ما دامت البركات وصل على روح محمد في الأرواح وصل على صورة محمد في الصور وصل على اسم محمد في الأسماء وصل على نفس محمد في النفوس وصل على قلب محمد في القلوب وصل على قبر محمد في القبور وصل على روضة محمد في الرياض وصل على جسد محمد في الأجساد وصل على تربة محمد في التراب وصل على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.